شوف بقيت الخركبة عشان اقعقعو. الى الله افشل. سيب لي حاجة يا كابتن والنبي، سيب لي حاجة. طعم حلو قوي. بعد خير يا بلي النهارده عشان هموت من الجوع. ايه ده؟ طول بالسكر اللي بحبه. نعم نعم يا عمو، يا عمو شوف حاجه يا جعان. يا عمو انا جعان. لا ده بتبلي جعان ورايا. طب انا اسيب له التوفي ديت عشان يفرح ومش مهم انا. شوف بقى عمو نصب لي حاجه ليه ولا لا؟ عشان جعان قوي. ايه ده الله توفي. اه حلو قوي. روح بقى شوف الخير جبل النهارده عشان اموت من الجوع. ايه ده؟ الله طفل اللي انا بحبه. اموت من الجوع بقى لما اخلصهم كلهم. مش سيب الواد اللي ورايا حاجه. اه سيب حاجه يا عمو. انا جعان. ايه ده؟ ديف ديفلي جعان ورايا. طب اسيب له انا واحده؟ انا اسيب له بالفراوله عشان ياكل ويشبع مش مهم انا. ايه ده الله صوفي. انا حلو قوي. امال عبا شبيت الخير جبالي النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله اللي كلها بحبها. هموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. عمو يا عمو طعمهم حلو قوي. شوف بقى لو اتصاب لي حاجه عشان جعان قوي. ايه ده؟ مفيش حاجه. عبا شبيت الخير جبالي النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله طعم السنان اللي انا بحبه. هموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. نعم عمو يا عمو. سيب لي حاجه يا عمو. صدقني يا عمو سيب لي حاجه. يا لا ده فيديو كنت هنساه. طب انا هسيب له طعم السنان دوت عشان يفرح زي ما انا فرحت. شوف بقى يا عمو سيب لي حاجه عشان جعان قوي. ايه ده الله سنان. طب حلو قوي. طب شوف الخير جاب لي النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله توت اللي انا بحبه. انا كان نفسي فيه من الصيف اللي فات لما كلهم بقى كلهم. يا عمو يا عمو سيب لي حاجه يا عمو. يا عمو يا عمو كنت هنساه. طب انا هسيب له التوت ديت عشان يفرح زي ما انا فرحت. شوف بقى يا عمو لو سيب لي حاجه عشان جعان قوي. ايه ده الله التوت يا عمو حلو قوي. بابا شوف دي خير جبالي النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله بطيخ اللي انا بحبه. نموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. يا عمو جعان قوي. اه طب في طفل جعان قوي. لو انا اسيب له البطيخه ديت عشان يفرح زي ما انا فرحت. بابا لو صاب لي حاجه ولا لا عشان انا جعان قوي. ايه ده الله اشلك كولا حلو قوي. روح بقى شوف الخير جبل ايه النهارده عشان